أحيانا تدفعنا الظروف مضطرين للسير في طريق كان علينا في الأصل إتيانه اختيارا. يعني أحيانا بيبقى قدامك طريق امشي فيه وترفض أنك تأتيه اختيارا، ويعرض عليك 1000 مرة وترفض أنك تأتيه، وبعد كده تضطر أن تأتي هذا الطريق رغم أنفك. عشان كده بقول كتير الناس اللي ربنا بيحبهم ربنا سبحانه وتعالى يوصل إليه الدعوة، التزم، اهتدي، قرب من ربنا، توب، وهو مشغول بالفلوس، مشغول بالشهوات، مشغول بمعاصي، مشغول بدنيا، مشغول عن الله. فالله جل جلاله يبتليه ليأتي به رغم أنفه، فيضطر يقول يا رب، ويمشي في السكة اللي هو ربنا كان يدعوه إليها. تعالى بالراحة، تعالى بالراحة. القصة دي أنا قلتها كتير جدا، بس ماشي نقولها تاني لأنها من مدرسة الحياة. قلت قبل كده أن أحد الشباب كان ولد طيب مؤدب، وهو في سنين الكلية كان شعلة نشاط في الدعوة، كان ما شاء الله لحيته الكبيرة الضخمة، وكان نشاط في الدعوة، عمل أسرة في الكلية، وبالمدرجات يعطي كلمة ويكتب على السبورة قبل دخول الدكتور كلمة، وكان نشاط، طلب علم وسعي وجهد. تخرج من كلية التجارة وبدأ يبحث عن عمل، فاتت سنة وفاتت 2، وفي الشغل عيلته من العائلات الكبيرة في القاهرة، فعرضوا عليه يشتغل في معرض سيارة. طبعا جات له بنوك لا، مش عارف شركات بتاع الربا لا، فراح اشتغل في معرض سيارة. طبعا في البداية راح شوية بالجلابية، لا مش هينفع بالجلابية وطاقية والشغل بتاعك ده، البس بدلة وجرافته. لا جرافته لا، قالوا ماشي جرافته لا. لبس البدلة. بعد شوية طبعا الفتن والدنيا ومعارض السيارات اللي بيدخلها مين، التعامل مع النساء والتعامل مع الكبار والسجاير حواليه، بدأ هو من نفسه من غير ما حد يقول له حاجة يقصر لحيته شوية، بدأ بقى يستحل ما كان يراه حراما، كولونيات بتاع الكحول والبرفانات، لحيته خفت كمان شوية، النظر للنساء والتعامل مع النساء ومكالمات التليفون في النساء، اتحلقت اللحية. ونحن في كل هذا معه. يا ابني انت رايح فين؟ ان هتروح في داهية كده تضيع نفسك. يقول لا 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 يا شيخ، اللي زي ما يضيعش، انا عارف كويس. لما حلق لحيته وبدأ يخوض في امر النساء وبدأت السجاير، انت ضعت. قال لا ما ضعتش، هم 2 سنين اكون نفسي واعمل لي معرض، اعتبرني مسافر 2 سنين وانا راجع لربنا، لان انا عارف ان اللي انا فيه ده غلط. كثيرون من الناس يغرهم ان هو عارف ان ده غلط وانه ناوي يتوب منه، فيغتر ويتلهى بهذا الامر. كتير من الناس جدا لما قول عيوبك عارف عيوبه كويس، قول ذنوبك عارف ذنوبه كويس، تخرج منها ازاي عارف كويس ازاي يخرج منها، عارف كويس جدا ازاي يتعظ ويبطل ذنوب ويبقى كويس، عارف، بس ما بيعملش حاجه. بيفضل مغرور جدا بهذا الامر، مغرور ان هو بيقول يا رب انا عارف ان انا غلط، سامحني واصبر عليا وانا هبقى كويس. ولكن ان ربك لسريع العقاب وانه لغفور رحيم. هو غفور رحيم وسريع العقاب. نبئ عبادي اني انا الغفور الرحيم وان عذابي هو العذاب الاليم. ما هو مش بمزاجك، ما ينفعش، مش هنلعب، مش لعبه هي. ده ربك عزيز لا يغالى، غني لا يحتاج لاحد. فالشاهد عدوا 2 سنين وفوجئت ان امه بتتصل بيا، الحق ده فلان في الحميات العباسيه. خير ايه اللي حصل؟ قالت لي جاله ايدز. رحت له، بص لي، وانتوا عارفين مريض الايدز لما الناس تعرف ان عنده ايدز بيبقى شكله وحش قوي، كريزي، الناس كلها بتهرب منه. قربت منه فلقيت في عينيه المكسوره، قال الجمله المشهوره: كان نفسي اجيله ماشي، جابني على وشي. كان نفسي ارجع له بارادتي، جابني رغم انفي. كان نفسي ارجع على رجلي، رجعت له على ظهري، ومات الرجل. اسال الله ان يرحمه رحمه واسعه. ارجو انه يكون تاب قبل ما يموت. بس الخطر هناك فرق بين من ياتيه مطيعا راغبا محبا وبين من ياتيه رغم انف. في فرق بين اللي يرجع لربنا وهو مريد ومحب
ومقبل. عشان كده الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ايه؟ خير النفقة ان تنفق وانت صحيح شحيح تخشى الفقر وتؤمل الغنى. يقول الله: يا ابن آدم أن تعجزني وقد خلقتك من مثل هذه حتى إذا بلغت التراقي قلت أتصدق وأن أوان الصدقة. هي دي مدرسة الحياة.